عندما أذكر محمود درويش أتذكر فلسطين، وعندما أذكر سوريا أذكر إباء إسماعيل الشاعرة التي حملت الوطن في حلها وترحالها، وعاشت مع أطفال وشعب هذا الوطن خارج المكان والزمان لتسكن القصيدة. إنتاجها الأدبي والشعري غزير من الدواوين والقصائد، بتصور إذا بدنا نعددها بنصير بدنا نأخذ من وقتك أنت. إذا أقدم لكم السيد الشاعر إباء إسماعيل. مساؤكم يا سمين يتفتح في أعماقكم، يتفتح في أعماقكم عطرا وبردا وياسمينا وسلاما. قصيدتي بعنوان لأنهم عابرون كالغبار. الأرض لأصحاب الأرض جنان، من يدخل هذه الأرض جزافا أو يحفر أنفاقا كالفئران فسيخرج منها مدحورا أو يأكله دود الأرض، فهذا ناموس الأكوان. وعصافير الشام الحرة تلفظهم ونوافذها ومآذنها وكنائسها ومدارسها ونوارسها، والقطط الشامية تخذلهم إذ تعرف أن ولاء الحب لأهل الشام أصيل وهو ولاء للأرض وللإنسان. الشام عروس المجد تضيء بشموع الحب، تضيء بشموع النصر، تضيء تضيء تضيء. لن ننسى أبدا، لن ننسى أبدا من خطفته الغربان، من عاش ومات وراء القضبان، من هاجر محزونا كي يخرج من نار الحرب ونار الحرمان، من حارب واستشهد كي تحيا ثانية هذه الأوطان. يا أيها البلد الذي دمه دمي يمشي على مد السحاب، يا أيها الطفل المسالم، يا أيها الطفل المسالم، كم أضمك في ضلوعي واحة لتلم أشجاري وقلبي كالحنين وتفتح الأنوار في هذا السراب. لا، ليس لي هذا الخراب. رحلوا جميعا، رحلوا جميعا، لم أجد أحدا معي، غابوا، وهذه الأرض تنظر باغتراب. كم عشت في صحرائها زمنا وعمدني التراب. هذا السراب يلفهم،
هذا السراب يلفهم يتوعدون وينافقون ويتاجرون رحل الزمان بهم وليس لهم سوى هذا الخراب. حلب تقول يا شمس عودي أشرقي في حينا أطفالنا متشوقون والحرب كادت أن تزول وغبارها وجع وحمى والعيون دموعها آيات عشق للتراب وللجداول والحقول. هذه عصاي سأضرب الأرض التي عاثوا فسادا في ثراها. يخرج الثعبان يفزعهم ويخسفهم وأرضي سوف تحيا من جديد. هذا دمي يسري عميقا مثل نجم في سماها. لا لن أصير ضحية والشمس ترسل ضوءها لغد الأكيد. دمشق حبيبتي أمي معلقتي حضور ملاحم الأزهار في شعري وألحاني. غيابي عن ملامحها ملاحمها قصيدة غربتي وشقاء أيامي وأشجاني. دمشق منابع الإلهام في روحي كنوز محبتي فيها جنون العشق يزهر في شراييني. قناع الغربة المنقوش بالألوان والأحزان أخلعه وأمضي. تسكن الأقمار في لغتي وفي وطني. أعود إلى إيلياء إلى صنعاء والشهباء والزوراء والفيحاء. أعود فراشة حرة أعود زنوبيا بلقيس أسري في منابعها. أعود فراشة حرة أعود زنوبيا بلقيس أسري في نسائمها منابعها مرابعها حدائقها حرائقها. أحادثها تحادثني وأقرأها وتقرأني. نعيد وجودنا الأسمى نصير القلب والمعنى. وهذه قلوبنا الخضراء تقطفها ملائكة وتفتحها كأقمار تطل على بساتيني لتدخلها عصافير وتبني فوقها عش المحبة من سنابلها التي تحيا وتحييني. وتبني فوقها عش المحبة من سنابلها التي تحيا وتحييني. شكراً.